السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخباركم يا شباب؟ عاملين ايه؟ معايا ايفون 8 بلس. المشكلة في أثناء الاتصال مفيش أي صوت، لا صوت المتصل ولا صوت الجهاز. بتيجي بتنشط علامة الميكروفون، مفيش أي استجابة. تعالوا مع بعض نفصل الجهاز ونفكه عشان نتعرف على المشكلة. بس رجاء، لو انت أول مرة تشوفني ومش مشترك في القناة، تشترك في القناة وتفعل الجرس على الكل عشان يوصلك مني كل جديد. هنفك الجهاز. أولا نفك الشاشة. وبعد ما فكينا الجهاز، بس تنبيه بسيط. أولا هتغير سماعة فلاتة سماعة المكالمات والشاشة مكانها فوق. سماعة المكالمات والكاميرا قصدي. إذا لم تحل المشكلة معاك، فبكده هتكون المشكلة في IC الصوت. بس قبل البدء في تغيير IC الصوت أو الشغل عليه، برجاء تغيير فلاتة السماعة والكاميرا. بيكون ليها دور مهم جدا في تعليق علامة السماعة. طبعا احنا غيرنا وجربنا، ولكن المشكلة زي ما هي في نفس الجهاز اللي معايا، فعشان كده هنشوف المشكلة اللي بعديه واللي هي IC الصوت. هنبه مرة تاني. قبل الاتجاه لIC الصوت هتقوم بتغيير فلاتة الكاميرا والسماعة الداخلية. إذا لم تحل المشكلة، تابع معايا الفيديو للآخر.
وده هو اي سي الصوت في الايفون 8 بلس. طبعا عشان تغير اي سي الصوت لازم قطعة من جهاز فاصل، ودي حاليا مش موفرة. فكل اللي هنعمله ان احنا هنسخنها على اي سي بنفس الطريقة اللي هتشوفها معايا دلوقتي. وبنظري التسخين هيكون افضل وسيلة، افضل من التغيير، وممكن يكون في ضرر بالتغيير لبعض مناطق اخرى او فقدان رجول الاي سي. فبتكون التسخين هو الوسيلة الافضل في تشغيل العطل. واذا لم يحل العطل فانصحك بخلع الاي سي وشبلنته واعادة تشغيله. هيكون بنفس الطريقة وتوزع السخونة على جميع انحاء الاي سي. تخلي بالك اثناء التسخين يكون موجه على الاي سي فقط، تجنب للاضرار الاخرى. وبعد ما سخنا عليه هنسيبه يبرد ونرجع نجرب مع بعض. بعد ما الجهاز والبوردة بردت من السخونة، تعالوا مع بعض نقفل. نرقب الشاشة. لو عايز تتأكد المشكلة في الفلاتة أو في الأي سي قبل تغيير الفلاتة، هتفك الفلاتة القديمة، تخلعها أو تخلع الكليبس فقط وتشتغل وتعمل اتصال. لو المشكلة موجودة والعلامة معلقة يبقى كده لازم تشتغل في الاي سي. لو العلامة اتنشطت يبقى لازم تغير فلاتة. نشغل الجهاز. بسم الله. بعد كده نبتدي نجرب. جرب بقى نتصل 400. لو تلاحظ معايا كانت العلامة دياتي تبقى غير نشطة، الوقت بتضغط عليها بتتنشط عادي زي ما انت شايف. المشكلة اتحلت معايا بكل بساطة.
طبعا مش هفكرك، لو انت مش مشترك في القناة واول مرة تشوفني، اشترك في القناة وتفعل الجرس على الكل عشان يوصلك مني كل جديد. وشكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.